مرحبا متابعي ومتابعات مدونة فوف لايف في هذا الدرس الجديد الذي سنرى فيه طريقة تسجيل حساب جديد بالعربي على موقع تويتر. فأنا هنا الآن دخلت لموقع twitter.com، وطبعا إذا كان لديك حساب مسبقا فيمكن أن نقول على تسجيل الدخول، لكن اليوم نريد التسجيل أي إنشاء حساب جديد. سنقر هنا على التسجيل. تويتر بطبيعة الحال يطلب مني الاسم الكامل هنا، فيمكن أن أكتب ثم سأدخل البريد الإلكتروني هنا. إذا لم تكونوا تملكون بريد إلكتروني فيمكنكم الدخول لفوفلاي.com. يمكنكم أن تجدوا هناك شروحات لطريقة إنشاء بريد إلكتروني على الكثير من الخدمات مثل هوت ميل، أوتلوك، جيميل، و ياهو مكتوب كذلك. هنا سندخل كلمة المرور بعد إدخال البريد الإلكتروني، ثم سنقر على تسجيل. فالآن يتم إنشاء الحساب. هنا بطبيعة الحال يطلب مني إدخال رقم الهاتف، وبطبيعة الحال هو أمر اختياري، لكن أنصحكم بإدخال رقم الهاتف. لماذا؟ لأن رقم الهاتف مهم جدا، بحيث أنه يمكن حماية حسابكم من السرقة. في حالة قام شخص بتغيير كلمة المرور أو أي شيء، يكفي الدخول وإعادة الحصول على الحساب باستعمال رقم الهاتف. فبالتالي أنصحكم باستعماله، لكن هنا الهدف هو إنشاء الحساب فقط. فسنقر هنا على تخطي، ثم يجب اختيار اسم مستخدم، أي اسم المستخدم الذي سيظهر للزوار. فلنختار مثلا هذا الاسم مثلا. طبعا أنتم تعرفون أن أي مستخدم في تويتر لديه اسم مستخدم، بحيث يكون هناك twitter.com/ ويتم إضافة هذا الاسم هنا. ثم سأنقل على التالي. اسم المستخدم يمكنكم كتابته باستعمال الحروف والأرقام، باستعمال اسمكم الشخصي أو أي شيء. ثم سنقر هنا على هيا بنا ليتم البدء بطبيعة الحال. هنا بماذا أنت مهتم؟ هل أنت مهتم ببعض المواضيع؟ مثلا نفترض أنك مهتم بالرياضة، فيمكن لتويتر أن يقترح عليك أشخاص أو قنوات أو حسابات تهتم بالرياضة، ويمكنك البحث عن حساب الاهتمامات خاصة هنا. على أي سنقر على متابعة. فهنا بطبيعة الحال يقترح مرة أخرى إذا كنت أريد متابعة هؤلاء الأشخاص أم لا أريد متابعتهم. أنا طبعا لا أريد متابعة أي شخص، فسأنقر هنا لكي لا أحدد أي شخص، ثم سأنقر على المتابعة. تفعيل التنبيهات ليس الآن، يمكنك تفعيل التنبيهات إن شئت إذا وصلتك رسالة أو أي شيء. فالآن يتم إعداد حساب تويتر. هنا كما تشاهدون يقول يرجى تأكيد عنوانك بريدك الإلكتروني هنا. إذن فسأرى إن تم إرسال رسالة من تويتر. طبعا هنا ليس هناك آية رسالة بعد، فسنحاول إعادة تحميل الصندوق البريدي لنرى إن كانت هناك أي رسالة من تويتر لتفعيل الحساب، لأنه هنا كما تشاهدون يجب تفعيل الحساب للتأكد من أنك فعلا صاحب هذا البريد الإلكتروني. أوكي. لم يتم إرسال أي رسالة كما تشاهدون، فسأذهب لتويتر ثم أنقر على إعادة إرسال التأكيد. تم إرسال التأكيد. إذا وصلتني الرسالة هنا كما تشاهدون، سأنقر عليها
ثم سأنقر على التأكيد الآن للتأكد فعلا أنني صاحب البريد الإلكتروني. سأنقر هنا وسيتم فتح صفحة جديدة لتأكيد التفعيل. فالآن يتم فتح صفحة جديدة. كما تشاهدون تم تأكيد حسابك، شكرا. إذن فتم إنشاء حساب تويتر. الآن يمكن أن نقوم بأول أول تغريدة. سأنقر هنا على تغريد وسأكتب أي شيء هنا. بطبيعة الحال يمكن إضافة صورة أو فيديو أو أي شيء. مرحبا، جديد على تويتر، ثم تغريد، وسيتم نشر التغريدة بطبيعة الحال. الآن نحن بحاجة لتعديل الملف الشخصي. سأنقر هنا ثم الملف الشخصي، و سنقوم بتعديل بطبيعة الحال الملف الشخصي. سأنقر هنا لإضافة صورة شخصية هنا. أنقر هنا كما قلت لإضافة صورة شخصية. ثم رفع صورة. فسنحاول أن نذهب لبعض الصور. لا أعرف أين أجد بعض الصور. لدي صورة هنا مثلا، سنضع هذه الصورة ثم ستختار أوكي، ثم تطبيق. سنضيف كذلك صورة للغلاف، فسيتم التطبيق الآن. تمت إضافة الصورة الشخصية. الآن سنضيف صورة الغلاف. رفع الصورة. لدي صورة للتطبيق قمت بنشرها على مثلا هذه الصورة مثلا. اوكي، على أي هذا هو تطبيق قمت ب هناك تطبيق كما تشاهدون اسمه 101 طريقة لتحفيز نفسك. يمكنكم تحميله على أندرويد. ثم سنقول على التطبيق. تم تطبيق الصورة. الآن لدي مجموعة من المعلومات هنا. مثلا سأكتب مثلا مدون. موقع الجغرافي يمكن إضافته، فتضيف هنا المدينة. إذا كان لديك موقع إلكتروني كذلك www.fullay.com. تم إضافة المقرر. لون التصميم يمكنك تغييره. ثم يوم الميلاد إذا كنت تريد إضافته. ثم يكفي الآن أن تنقر على حفظ التغييرات. فهذا هو حساب تويتر الخاص بك، تم إنشاؤه. طبعا إذا كنت تريد إعطاء حسابك لأي شخص، فكما تشاهدون هنا لديك twitter.com/ مع اسم المستخدم الذي قمنا بإضافته أثناء التسجيل. فالآن لديك حساب تويتر، يمكنك البدء ب نشر التغريدات. هناك درس خاص قمت بشرحه سابقا، وهو طريقة ربط حساب فيسبوك بحساب تويتر. يمكنك مراجعته إذا كنت تريد ربط حسابك تويتر بحساب فيسبوك. فهذا كل ما يتعلق بإنشاء حساب تويتر بالعربي. أتمنى أن يكون هذا الدرس واضح، وأراكم في درس قادم، وشكرا على المشاهدة.